السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ça va؟ الصحه، لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير يا رب. خياتي، جيت نشارك معكم العشاء تاعي، واش راح نطيب اليوم، عشايا. بسم الله وصلت حبيب الله مصطفى. وشنو نقيو؟ بالشلاضه، فهمتوا؟ نقيو شلاضه، هذه شلاضه parce que كاع مليحه. بعدنا من وكاين شلاضه تجي شابه بعدنا ما نرمو منها، الله يبارك، وكاين شلاضه اللي تجي ترمي منها بعدين بعد ما نرمو منها. باش نقلوها مليح البنات، نروح نغسلوها تحت العين bien. غادي نديرو عليها شوية تاع الخل باش تغسل مليح البنات. هكا نروحو البنات نغسلوها تحت العين مليح، نغسلوها ورقة بورقه كيما هاك، نغسلوها من برا ومن الداخل هاكا البنات. بعد ما غسلناها مليح مليح ورقة بورقه، غسلناها bien تحت العين البنات. دوك واش نديرو؟ درنا شوية ماء داخل ال bassine تاعها تاع الشلاضه هذيا، باش علاش؟ باش الشلاضه تبقى منوره، تبقى هذاك كيما نقولوا مجمره، كيقولوا فلفله، واحد واش يقول، باش الشلاضه تاعك ما تذبلش، فهمتوا؟ باش ما توليش دابله، تبدا تحطيها في الطبسي تسيبيها شابه، لازم تديريها في الماء. تبدا بها الاولى، نبدا بها الاولى ديال الشلاضه كي نطيب العشاء، نبدا بها الاولى ونخليها تشمبخ في الماء. هيا بقى نطيب عشايا، كي نطيب العشاء نروح ندوزن الشلاضه تاعي. هكا البنات ناكل مليح الشلاضه تاعنا. كي يقول نقطعها باليد باش ما تكحالش، هي في الماء ما تكحال ما والو، قطعي بالموس ولا بيدك راه كيف كيف، كيما دايرش في الماء تكحال bien sûr، حاجة باينة هي، بصح كديريها في الماء ما تكحالش. هي وزروديه، اما زروديه ثاني كديريها في الماء ما تكحالش. هاكا خياتي نديروها هنايا في الماء، نحطوها هنايا هكا تشمخ هكا، نغطيو عليها هكا البنات ونخلوها تشمخ. البنات راح نقلو الدجاج تاعنا تانيك. البنات راح نشوطوها باش داك الشعر يتحرق منها. انا شوطناها البنات. كاين بعض ال boucher يشوط لك الدجاج، كاين بعض ال boucher ما يشوطش الدجاج، يعطي لك هكذاك. حنا ال boucher تاعنا ما يشوطوش، كاين بعض ال boucher لا يتشوطك يهنيك يشوطو. هكا البنات نقيوه كامل هكذا، نقيو الدجاج مليح، نقيوه bien، بعد نروحو نغسلو بالخل والملح. راني نشارك معكم في عشايا، ماشي نوريلكم ولا البنات، ماشي نوريلكم، راني نشارك في خواتاتي، نشارك معكم في عشايا. هذا ما كان البنات، حابة نشارككم معايا واش راح نطيب. bien نقيو هذا، نرميو كاع هادوما، الحاجة ما تصلحش نرموها، واللي تصلح نطيبوها، نقيوها كما يقولوا. هكا خياتي نقيوها مليح بالموس هكا. نطيبو طاجين الزيتون البنات. عندي بزاف ما درتوش، قلت لي نشاركو معاكم. ندير شوية تاع الخل هكا باش تعمل الريحة هذيك البنات. نقلوها مليح. نديرو شوية تاع الملح. هكا هكا نخلوه يتشمخ شوية مليح في الخل والملح، ومن بعد نعاودو نغسلوه البنات ونطيبوه. هاكا نوجدو الثوم، نقو الثوم هذا فين نوجدوه نحطوه. نشتك معاكم البنات خطوة بخطوة، ما نجوز عليكم والو. هكا خياتي دوك نوريكم واحد السر في الثوم. شوف البنات كاين واحد السر في الثومه، كاين واحد السر كاين اللي يعرفو كاين اللي ما يعرفوش، يعني تدبيره. انا هاد التدبيره منها نوري خياتي وشنو الثوم تاع الخريف هذا تاع الوقت تاع الخريف. راكم كطيبوا به حاشاكم تجي واحد الريحة، واحد الريحة شغل كي تاكل الثوم تسيب واحد الريحة في بعض تشمها في فم العبد، يولي فمك فايح كي تاكلي الماكلة تاعو هذيك. وعلاش الثوم يولي مد الريحة في الماكلة؟ Parce que علاش خياتي هذاك العرق اللي يكون راح ينوض هو اللي مد الريحة في الماكلة، هذاك لازم تنحوه. دوك نوريكم، دوك نوري خياتي. شوفوا هنايا تفتحي الحبة كي تلقي حبه الثوم تفتحيها كيما هاك. شوفي شتي العرق هذا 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 هو اللي مد الريحة في الفم. شوفوا هذا كي طيبي به. انا دائما في الخريف نحيه، يعني حكايتهم تاع الخريفه ماشي اي ثوم تاع الوقت. شوفي شتي العرق هذا، هذا اللي مد الريحة في بدك تسيبي عباد كي تسلمي عليهم ولا تسيبي في ريحه الثوم هذيك منين؟ Parce que انا نشوف من بعض الناس كي يطيبوا بهذا الثوم هذا على بالي به، انا عندي خبر بلي هذا الثوم هذا العرق تاع الثوم اللي يجي في الوسط هذاك اللي يجي ينوض هو اللي تجي فيه الريحة. نجربوه البنات وترجعوا لي بالخبر في commentaire، قولوا لي الصح يا بسمه واش قلتي لنا. شوفوا هذا انا دائما نحيه هاك نجي نطيب. حبيت معكم التدبيره هذه وكاع نعرفوا نقوا الثوم، ماشي نوريكم باش نقوا الثوم، انا نوريكم هذا العرق الدخلاني انا دائما نحيه خياتي. شوفوا شفتوا هذا غير داك بعض النساء تسلم عليهم هكا تسيبي تحت تضربك هكا يكونوا غير كيفطروا ولا يكونوا، وانا على بالي بلي هذا السر تاع الثوم اللي فيه العرق هذا، هذا العرق اللي مد الريحة في الماكلة ماشي مليحة وقت الخريف هذا لازم تنحيه. شوفي ما ترحيش به. شوفي كتسيبيه الداخل تاع الخريف هكا خياتي نحيوه كاعيتك هيا هاك. هذا واش حبيتكم تدبيره هذه. شوفوا هذاك العرق اللي يجي داخل كنحيتو. نلقاو زروديه هذه نقي حبيبه تاع ال betterave نشرب بها الشلاضه تاعنا من بعد. نروحو نطيبوها تانيك باش نشبحو بها الشلاضه تاعنا خياتي. تكون شوية بغرير فيه شوية تاع السكر، parce que كي نطول ما نشربش قهوة يهبط لي السكر. تكون نشرب قهوة دوك البنات بدا نكمل العشاء تاعي، parce que القهوة مازال ما شربتهاش تاع العشية. تكون نشرب قهوة باش نكمل العشاء تاعي البنات، parce que قصت السكر لقيتو هابط، parce que السكر هبط لي. هي هذيك وحنا نقيو الزروديه هذيك البنات نقيوها مليح، parce que ما تقولش ديروا معنا كلش وتورينا كلش، parce que انا المحتوى تاعي على بالك شنو هو؟ الروتين اليومي. السما الروتين اليومي واش حابة نقول؟ السما ملي نبدا من طاطا السلام عليكم، ملي نبدا وانا نوريكم على بالكم كلش، parce que علاش المحتوى تاعي اسمه الروتين اليومي، فهمتوا؟ هاكا نقيو الزروديه مليح البنات. وشنو الزروديه كي تنقيها رميها على المباشر في الماء باش ما تكحالش. هاك البنات نقيوه من الداخل هكا، نحيو كاع القلوب الدخلاني. هاك البنات هاكا هاي نحيو كاع هذه هاك من الداخل، اللب هذا الداخلاني نحيوه، هو السماطه الزروديه والسماطه ديال الزيتون هاكا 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 نقيو هكا من الداخل. هاكا البنات نقيناها كامل. بصح واش نحطيها في الماء، هاكا نحطيها في الماء باش ما تكحالش، هاكا حطيها في الماء باش ما تكحالش البنات. نبداو ندوزو في الطاجين الزيتون تاعنا، نحطو مغرفه تاع الزيت هاكا البنات. بسم الله يا ربي. نزيدو نص مغرفه تاع الزبدة، البنات. انا طاجين بصمة طاجين الزيتون تاعي نحط كلش بارد في بارد، ما نغليش انايا، كلش بارد في بارد. باش نحطو هكا، نحطو الدجاج تاعنا هكا خياتي، نحطو الدجاج تاعنا. البنات عندنا داك الثوم، parce que الملح او هنا في الدقيق ديال الثوم. عندنا مغرفه تاع الفرينة تاع القهوة برك، باش نزيدو نحطوه. شوية فلفل كحل، شوية راس الحانوت ماشي بزاف. نزيدو البنات الكركم، نديرو كمية مليحة. هاكا خياتي الملح ندير في الثوم، ما زادش الملح. باش نزيدو البصل تانيك هذاك. لا البنات ندير كلش بارد في بارد هاكا. نزيد حبيبه تاع طماطم، حبيبه صغيرة تاع الطماطم، ماشي غير شوية برك، مكثرش بزاف. البنات طاجين الزيتون هذا يجي بنه، يجي بزاف حلو يا البنات. هكذا كلش بارد في بارد هكذا. بصح البنات يجي بزاف، يجي مليح طاجين الزيتون هذا. هكا نمرق كلش مع فيه بارد في بارد. انا حكمت الوصفة تاع السيدة رزقي، يا ربي يذكرها بالخير، هي اللي دير الوصفة هذه ملي كان في عمري 17 سنة وانا نديرها. صافي شنو تجيني بنه يا البنات. donc واش نديرو، نروحو نقطعو زروديه هذيك، نقطعو زروديه البنات ثاني. بسم الله. ترقوهاش بزاف باش كطيب طيب تشد روحها، ما طيبش محرحره هاكا. وشنو طاجين الزيتون يكون فيه زروديه، ما تكثروش الماء. هكا البنات. دوك نزيد نحط الزروديه ديك هنايا، بارد في بارد. البنات ما ديروش حاجة bizarre، كي تجربوها قولوا لي واش كلش بارد، كلش بارد في بارد. خلطوها مليح هكذا، توزن مليح هكا. نروح نمرق البارد في بارد. صاي الماء هكذا بزاف، شفتوا الماء يتغطى برك الزروديه والدجاج هذاك، صاي ما تزيديها والو. دوكا واش نزيد نحطو مع الاخر كي تشوفوا خشو طياب، نزيد نحطو الزيتون ونزيدو نحطو برش تاع قارص داخلها تانيك باش يبان ديك الريحة الشابة تاع القارص تجي ما شاء الله. دوكا هنا البنات نغسل المواعين اللي دوزنت فيهم، نحيهم كاع من طريق البنات، ومن بعد نكمل معكم الوصفة تاع العشاء تاعي. شتي كي دوزني لازم هاد الماء كاع تغسليهم، parce que علاش كي تخليهم لليل يتراكموا كاع على راسك. et ben غسليهم اللي دوزني فيهم، غسليهم بعد ما دوزني غسليهم direct، ومن بعد يبقى لك تكملي العشاء تاعك تكوني à l'aise، ما تكونيش الماعن يتبعوا فيك كلش، فهمتوا البنات؟ دوك نغسل الماعن هذوما. دوك نحطوا الزيتون هذا في الماء، نديروا شوية تاع الفرينة، ايوا نخلوه البنات ما تغلوه ما والو، حطوا غير شوية تاع الفرينة وبدلي كل مرة بدلي له الماء. البنات شوفوا طاجين الزيتون تاعنا كيفاش عقد الله يبارك. دوك نزيد نديروا له الزيتون هكا البنات، نديروا الزيتون هذاك هكذا، نحركوه مليح هكذا هكذا، ونخلوه يعقد مليح مليح حتى تعقد كاع ديك la sauce البنات، تجي هايلة. نعاودو نسكرو عليه البنات ونخلوه يكمل الطياب تاعو. البنات كنعصرو الشلاضه هذيك تاعنا، نعصروها بالماء. عصريها مليح من الماء باش ما تبقاش فيها الماء، ما نحبش الشلاضه تكون فيها الماء انايا. كنحركو مليح la sauce هذيك تاع الشلاضه كاين البنات، نحب ندير هكذا. مليح الشلاضه هكذا. شفتوا خياتي الشلاضه كديريها في الماء تجي شابه هكذا. هكذا وكنشبحو الشلاضه تاعنا هكا البنات، هكا الديكور تاعها. العين تاكل قبل الكرش البنات. هكا دوك نغسلو يدينا باش نعاود نولو ليها. نزيدو منها الطماطم هذيك هاك، باش شاركت معكم كلش هكا. حبيباتي، ما شاء الله جات بزاف هايلة. هاكا نقولوا ما شاء الله. دوك البنات نطيب شوية تاع لاتاي للسهره البنات، نسهروا بشوية لاتاي. شنو باش نقد البنات؟ دوك نزيدو البرج تاع القارص هذاك ثاني نحطوه هنايا البنات ونخلوه لهنايا. شفتوا هكذا هذا البرج تاع القارص يمد واحد البنه في طاجين الزيتون ما شاء الله. البنات شوفوا طاجين الزيتون تاعنا كيفاش جا ما شاء الله، جا معسل يا البنات، ما تامنوش عقلكم. شوفوا جربوه يا البنات ورجعوا لي بالخبر. هاي الشلاضه تاعنا ما شاء الله. هاي البنات جربوا طاجين الزيتون هذا ورجعوا لي بالخبر يا البنات. حطوا شوية تاي البنات السهرة، هذا صايب شوية هكذا البنات. نزيدو شوية تاع النعناع، النعناع يابس. هاكا البنات نحطو شوية نعناع يابس هكا مع التاي. والبنات راح نغسلو هذا. نحطو التاي هنايا البنات. هاكا نخليوه يغلي بنات، يغلي مليح هاكا التاي والنعناع هكذا. معليش خليه يغلي شوية. هاكا البنات خلوه يغلي شوية، parce que ماشي مليح، parce que لاتاي مش لازم يغلي بزاف، المهم ياخذ اللون تاعو صاي. هاكا البنات نروحو نوجدو البراق تاعو، نحطو فيه شوية نعناع هنا داخل البراق البنات باش نديرو عليه لاتاي يجي ما شاء الله. نغلي لاتاي ما نحطو فوق لاتاي هذاك. البنات طاب لاتاي تاعك واجد، نحطوه هنايا البنات هكا، نهبطو هذاك باش يزيد يولي قاطع البنات. شوفوا لاتاي تاعنا ما شاء الله. شوفوا البنات شفتوا البنات الله يبارك جا فيه الرغوه. هذا لاتاي الحقيقة البنات هكذا. ما شاء الله. هاي البنات بالصحة والهنا، الصحة عشاكم. هيا وتصبحوا بخير البنات. هيا صحيتوا البنات، يعطيكم الصحة.